نحيت هذه صحفية، هاد البنت خدامه في شوف تيفي، تقدر عايش مسكين، عايش مسكين بنت فلاش سميت كويس. نو غير باقي حي حي. لا لا كيتحرك، غطي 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 غطي، رجعي غطي. واجيبوها هي، علاش مخلينا تما؟ هي خاصها تجينا. لا يعيطوا البوليس.